السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction aux sciences économiques ولا l'introduction à l'économie. هذا لا بارتي نيميرو 6، الجزء رقم 6 ولا السيونس رقم 6. دونك هاد المادة ليكسبليكاسيون اللي خاصة بالباشلور بكالوريوس ايكونومي اي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، et aussi les étudiants ديال ليسونس فوندامونتال S1 واي واحد كيقرا ليكونومي جينيرال ولا انتروداكسيون ليكونومي سواء في لو ان سي جي سواء في لو اس تي سواء في اي معهد. دونك pour la séance d'aujourd'hui inchallah on va essayer de parler sur la démarche de la science économique ou la démarche scientifique de l'économie. حيت l'économie كنخدموا بواحد لا ميثود ولا ديمارش ديالو، يعني كيفاش كنخدموا مثلا بوغ الا بغينا مثلا نديرو واحد لا تيوري ايكونومي شنو خصنا نديرو. دونك لا ديمارش سيونتيفيك دو ليكونومي. دونك l'économie, dans l'économie on procède à une démarche scientifique. L'économie كنخدموا واحد démarche de suite ولا les économistes suivent une démarche scientifique. Donc هنا l'objectif est pour élaborer des lois et des théories مثلا قانون شي حاجة ولا théorie économiste. Les économistes suivent les économistes ولا l'économiste ناخذ كلمة économiste بلا les économistes اقتصادي. L'économiste suit une démarche scientifique qui passe par تقريبا 4 étapes, كدوز من 4 étapes qui passe par 4 étapes, كيدوز من 4 étapes باش يخرج واحد لا تيوري كيدوز من 4 ديال لي زيتاب. اول ايتاب كتسمى لا فاز دوبسيرفاسيون. لا فاز دوبسيرفاسيون هذه اول ايتاب كنبداو بها. مثلا انا بغيت نخرج واحد لا تيوري ايكونوميك ولا واحد لا لوا ايكونوميك، شنو هما لي زيتاب اللي خصني نديرو باش كنخدم لا ديمارش سيونتيفيك. اول ايتاب كنبدا بها هي لا فاز دو اوبسيرفاسيون، لا فاز اوبسيرفاسيون دي فينومين ايكونوميك. La phase d'observation des phénomènes économiques. Donc, l'observation كتكون par la statistique ou par l'économie descriptive. يعني كنستعمل بالستاتستيك وبالإيكونومي ديسكريبتيف. يعني مثلا أنايا بغيت باغ اكزومبل نخرج واحد لا تيوري على الشوماج البطالة. دونك بنخرج واحد تيوري sur le chômage تيوري عليه. دونك اول حاجه كنبدا بها كناخد الشوماج. مثلا هو الشوماج او ماروك، يعني كنشوف لي ستاتستيك situation d'emploi au Maroc. المهم هادشي كيكون observation ملاحظة. هذه أول فاز منها. كنجي أول حاجة كنلاحظ الشوماج في المغرب، يعني كندير واحد ليتيد ديسكريبتيف، يعني غير كنوصف وصافي كنشوف داكشي اللي واقع في المغرب في الشوماج داكشي. هذه أول إيطاب كنبداو بها. دوزيام إيطاب. La deuxième étape consiste à la phase d'abstraction. Comme je vois la phase, c'est la phase d'abstraction. هاد لا فاز
d'abstraction qui consiste à simplifier la réalité. يعني كنحاول اني نسامبليفي لا رياليتي، داكشي اللي داك لوبسيرفاسيون اللي شت كنحاول اني نبسط داكشي، حيت حنا كنعرفوا مزيان ان لوبسيرفاسيون لي ستاتستيك كيكون شويه تري كومبليكي، كتلقى بزاف ديال لي دوني وبزاف ديال احصائيات وبزاف. دونك لا فاز دابستراكسيون كتحاول انك تسامبليفي هذيك لا réalité en dissociant les aspects essentiels des aspects secondaires. Donc, la phase de l'abstraction est une opération qui consiste à isoler certains éléments essentiels en négligeant des autres. Donc, sinon la phase d'abstraction, une opération qui consiste à isoler certains éléments essentiels en négligeant les autres. يعني انا ملي كنكون في لا فاز دوبسيرفاسيون كيخرجوا لي بزاف ديال لي ستاتستيك. مثلا الشوماج في المغرب كيخرج لي بزاف ديال لي ستاتستيك، بزاف ديال لي دوني. دونك ميمكنش انا نخدم داكشي كلشي. دونك شنو كندير؟ كنمشي لا فاز دابستراكسيون، شي حاجه اللي هي مهمه ما عندي ما ندير بها، كنحتفظ غير بداكشي اللي مهم، يعني كنقتصر غير على داكشي اللي غادي ينفعني انا بالنسبه ليا مهم. هذيك الساعات كنديزو الفاز رقم 3 اللي هي لا فاز ديديكتيف. لا فاز ديديكتيف، كنمشيو لا فاز ديديكتيف. هاد لا فاز ديديكتيف كيكون فيها، هنا كنهضروا على ليديكسيون. لا فاز ديديكتيف تيكون فيها دو زيتاب. اول حاجه ليلابوراسيون دي زيبوتيز، فرضيات، et l'élaboration des lois par un raisonnement de causalité, un raisonnement causal ou de causalité. La phase ثالثة l'élaboration des hypothèses. يعني أنا جيت للشوماج في المغرب وماروك، درت لوبسيرفاسيون، خرجوا لي دي من لوبسيرفاسيون كنمشي ابستراكسيون. دوزيام ايطاب ابستراكسيون هو ان هاد لي دوني اللي خرجوا ليا، هاد لي دوني كناخذ منهم غير، دونك يعني تناخذ دوني اسونسيال اللي ممكن انهم ينفعوني صافي، كناخذ غير دي دوني اسونسيال. دونك ابارتي من هاد لي دوني اسونسيال امشي ندير واحد ليطاب اللي تتسمى ديديكتيف، يعني كنخرج دي زيبوتيز، غنخرج ايبوتيز، كن الابوري دي زيبوتيز. هاد ثلاثه ايبوتيز يعني كنقول شفت انا لي فاريابل، شفت لي دوني، تلاقيت بان اغلبيه ديال الناس اللي خرجوا من الخدمات ديالهم اللي كتاو الشوماج بسبب مثلا كوفيد 19، ملي كنشوفوا ان الحالات ديال كوفيد 19 كيتزادوا والناس كيفقدوا العمل ديالهم. دونك كنقول هيبوتيز ربما السبب ديال هذا الشيء هو كوفيد 19. ابري كنجي كندير الابوراسيون ديال واحد لا لوا، كنخرج واحد لا لوا، ولا لوا ديما ولا لي تيوري كنعتمد على الريزونمون دو كوزال. يعني كنقول مثلا كوزال كنقولوا ان هاد اكس هو اللي كيسبب ليا ايكغيك، ولا سي اكس اوغمونت ايكغيك اوغمونت. يعني كلما تزادوا لي كا دو كوفيد 19، لي كا بوزيتيف دو كوفيد 19، كلما كيتزاد الشوماج. يعني السبب ديال الشوماج هو كوفيد 19. هما هادي تخوازيام فاز. كاتريام فاز هي لا فاز de vérification. Vérification. يعني كنتأكدوا، يعني la vérification de la théorie. كنأكد لا تيوري، كنفيريفي.
Donc la phase de vérification de la théorie qui consiste à confronter la théorie à la réalité pour tester sa pertinence. يعني باش نشوف واش هاد لا تيوري ولا هاد لا لوا اللي قلت مثلا قلت ان السبب ديال الشوماج هو كوفيد 19 واش هاد الشيء فغي صحيح ولا ماشي صحيح. دونك كنمشيو لا فاز ديال الفيريفيكاسيون. الفيريفيكاسيون كنخدموا بدي ميثود ايكونوميتريك، دي ميثود ستاتستيك، دي ميثود ماتيماتيك، يعني كنسميو لي موديل، يعني كنخدموا بلي موديل وكنفيريفي واش هاد لا تيوري il est accepté ou il est rejeté. واش كنقبلوها ولا ما كنقبلوهاش. دونك هذه لا فيريفيكاسيون. هنا si la théorie est vérifiée par les faits, il est accepté, sinon il est rejeté. D'accord. المهم هادو هما لي زيتاب ديال الديمارش سيونتيفيك ديال ليكونومي اللي كنخدموا بهم. دونك ici في هاد ليتاب هادي كاين ما يسمى بلي زابروش. المهم هنا كاين عندنا جوج ديال لي زابروش. دونك deux approches sont utilisées. كاين جوج ابروش اللي كنخدموا بهم لي زيكونوميست. كاينه اول حاجه ابروش انديكتيف، كاينه ما يسمى بابروش انديكتيف، وكاينه ابروش ديديكتيف. ابروش ديديكتيف. دونك بالنسبه لابروش انديكتيف الاولى، ابروش انديكتيف يعني كنمشيو من observation. Il permet de passer d'observation. يعني il permet قلت لكم كيما قلت لكم كنبداو من les observations. Il permet de passer d'observation, analyser faire des analyses ou analyser les particuliers vers le général. يعني analyser les particuliers vers le général. vers le général يعني كان analyser شي حاجة اللي هي خاصة spécial particulier vers واحد شي حاجة اللي هي général. يعني في لا ميثود انديكتيف يعني كنبداو من لو تيران ولا تنديروا واحد لوبسيرفاسيون ديريكت. يعني كنمشي ديريكتومون لو تيران هذيك لو فينومين وكندير واحد لوبسيرفاسيون وابارتيغ من هذيك لي زوبسيرفاسيون يعني من دي شوز بارتيكولير كنوصل لواحد لا تيوري. يعني كنوصل لواحد لا تيوري يعني سي ديمارش ايتيد دو كا كتستعمل في ايتيد دو كا مثلا بروبليم بوزي اناليز كونسيبت ريغل شي حاجه بحال هكا. pour l'approche déductive. L'approche déductive هي اللي قلنا كنديرو فيها les hypothèses. L'approche déductive العكس يعني من général vers le particulier. يعني هنا كنقولوا لا فيريفيكاسيون يعني كنستعملوا بلي زيبوتيز. يعني في لابروش انديكتيف راه كنشوفوا من لوبسيرفاسيون كنوصلوا لا تيوري. بوغ لابروش ديديكتيف من لا تيوري كندير دي زيبوتيز باش نوصلوا لوبسيرفاسيون. داكوغ هادي الفرق بيناتهم. لابروش انديكتيف كيكونوا اوبسيرفاسيون analyser les particuliers vers le général. Par contre, pour l'approche déductive, on a le général vers le particulier. Donc, analyse vérification par général vers les particuliers. Donc, je vous d'abord des éléments. Je nomme les éléments de la démarche scientifique de l'économie. شنو هما les éléments اللي كاينين. اول حاجه كاين عندنا ما يسمى موديل. لو موديل économique. modèle. C'est quoi un modèle? Un modèle هو représentation schématique et mathématique d'une réalité économique objet de vérification de la théorie. هو modèle هو représentation
schématique ou mathématique d'un phénomène économique. وديما كتكون لا تيوري سو فورم دان موديل، يعني موديل. يعني مثلا انا بغيت ندرس الشوماج درت واحد لو موديل، قلت انا الشوماج سميتو مثلا ال هذا هو الشوماج ليبر. ال شنو كيساوي؟ خرج لي كيساوي واحد عدد الفا مثلا في واحد البارامتر سي، خرج لي بحال هكا. سي اعتبرته هو لي كا ديال كوفيد 19. كنقول تلاقيت بانه كلما تزادوا كوفيد 19 كلما كيزاد الشوماج. هذا موديل ايكونوميك، يعني ان هذاك الفينومين اللي درست انا كنحول على شكل ريبريزونطاسيون ماتيماتيك وكندير دي كالكيل ايكونوميتريك ستاتيستيك. راه غادي تشوفوا هذا الشيء من بعد. دوزيام اليمون هما لي زيبوتيز. الفرضيات كلكم كتعرفوا الفرضيات. sont des énoncés qui cherchent à expliquer comment deux variables sont liées. Donc, donc sont des énoncés qui cherchent à expliquer comment deux variables sont liées entre elles. يعني جوج ديال لي فاريابل، حيت دابا واحد لو موديل كيتكون من دي فاريابل، هذا فاريابل هذا فاريابل. يعني شنو العلاقه اللي كيتجمع بيناتهم؟ هذا ايبوتيز. سي هاد سي اوغمونت ال اوغمونت، هادشي هذا هو ليبوتيز ديالي انا. دابا نشوفوا فاريابل. لي فاريابل المتغيرات. اي موديل ايكونوميك ولا اي فينومين ايكونوميك كيكونوا فيها دي فاريابل، ولا اي موديل كيكون فاريابل. هذا مثلا ناخذ واحد الموديل بحال هكا، نقول بان قلت ان ال كتساوي واحد البارامتر الفا في سي. دونك لي فاريابل عندنا جوج الانواع، ان فاريابل endogène وعندنا فاريابل exogène. variable endogène ou variable exogène. C'est quoi des variables endogènes? Hado proviennent de l'intérieur du modèle. Proviennent de l'intérieur du modèle. يعني عندهم علاقة بالموديل اللي كندرسو حنا. l'intérieur du modèle. أنا مثلا كندرس الشوماج، هاد ال راه هو الشوماج، هذا كيمثل الشوماج. دونك هذا فاريابل اندوجين حيت هو عنده علاقة بالشوماج. هاد الفاريابل يعني هو نفسه الشوماج. دونك autrement dit c'est une variable à expliquer. يعني بغيت الفاريابل اللي بغيت نفسر، انا بغيت نفسر هاد ال علاش كتزاد اللي هو الشوماج. علاش كتزاد هذا؟ انا هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا الموديل. علاش هاد ال كيتزاد؟ علاش الشوماج كيتزاد؟ دونك الفاريابل اندوجين هو الفاريابل ا اكسبليكي، هذاك بغيت نفسرو ولا بغيت نشرحو. باغ كونطخ الفاريابل اكزوجين لا، هو ما كيجيناش، كي بروفيان دو ليكستيريور، شي حاجه اللي كنجيبها على برات الموديل، ما عندوش علاقه بالموديل. بروفيان دو ليكستيريور دي موديل. دونك كيجينا مثلا هاد السي الكا دو كوفيد 19 راه شي حاجه اللي هي بعيده على الموديل، ما عندهاش علاقه بالشوماج. دونك فاريابل اكزوجين. فاريابل اكزوجين سي اون فاريابل اكسبليكاتيف. يعني كيفسر ليا واحد الفاريابل، واحد المتغير اللي كيفسر ليا. دابا هاد السي الكا كوفيد 19 كتفسر ليا علاش لو شوماج كيتزاد. دونك سي اون فاريابل اكسبليكاتيف، ولا كتعتبر ان دوني.
حيت هو عاكي هما غير معطيات جمعتهم وصافي معطيات. دونك سي اون دوني كون بو با لانفلونسي. دونك هادشي اللي عندنا فهاد لا سيونس دوجوردي. جيسبر انكم استفدتوا من هاد لا بارتي. او ريفوار حتى بارتي جديده ان شاء الله. بسلام عليكم.